متابعاتنا الغاليات على اللون التركوازي، شوفون هالقطعة دراعة خليجية موديل كويتي، يجي طبقتين مشغل بشيفون مثل ما جاي تشوفون. قياسات حبايبنا large، X large، XL. ذهب. شوفون هالقطعة والبصمة الخليجية top top، موديلات كويتية درجة أولى، set قطعتين البشت والبينصل مالته، قطعة جنة. شوف الجمال حبايبنا، قياسات من large لحد XL large يلبس. على الدراريع الأصلية، شوفون الدراعة، شوفون البصمة، شوفوا الأناقة والترتيب، شغل باللون الماروني. والصفحة الثانية كيبور باللون الأبيض، شغل درجة أولى، قياسات من X large XL لحد 3 4 X يلبس. شوف الأناقة والجمال، قطع كلها درجة أولى، موديلات مختلفة. شفنا الدراعة الأصلية، شوفونا اللون، شوفنا الأناقة، دراعة مناسبة، أعراس مناسبة، كل شيء تشتغل عندك، خاماية قديفة ناشفة. قياسات حبايبنا من large لحد XL large، قطعة top ال top، موديل خليجي، خاماية أصلية، السعر بلاش. حبايبنا ومتابعينا الكرام، قياسات small، medium، large، موديل طبقات، بصمة خليجية. شوفونا القطع، شوفونا الجمال، كل شيء تشتغل عندك، مال مناسبة، مال طلعة، مال استقبال، قطع تجنن، كلها موديلات فخمة وناسكة، وباللبس فد شي راقي ومرتب، قطع كلها مختلفة وموديلات مميزة ما مطروقة، الله وكيلكم لا حماتك ولا عمتك لابسة من يمها. قياسات حبايبنا من large لحد XL 3 اكسات، هاي القطعة تلبس.